خاصة بعد سلسلة النتائج السلبية. واليوم شفنا اللاعبين لعبوا باراده قوية، اليوم حابين يربحوا، حابين يخرجوا من المرحلة اللي كانوا فيها، مرحلة النتائج السلبية هذيك، والحمد لله ربي وفقنا وفزنا بالمقابلة. اول فوز بعد 14 جولة. الحمد لله الفوز هذا كانت بالارادة تاع اللاعبين، بالعودة تاع السيد المدرب السيد سيد احمد سليماني، بالعودة تاع الشيخ جلطي اللي راه مدير فني معنا وراه واقف مع الفريق، بالوقوف ان شاء الله تاع الفريق، بالوقوف تاع كامل اولاد الفريق، ان شاء الله يعود هذا الفريق من بعيد ان شاء الله. باذن الله راح يخلينا نخدموا باريحية خاصة في مرحلة العودة، وان شاء الله راح نشوفوا فريق اخر بوجه اخر في مرحلة العودة ان شاء الله. باذن الله، باذن الله مادام كاين الحياة كاين دائما كاين الامل. في شلف شفنا بلي الفريق اللي لعب مع شبيبة القبائل ماشي نفس الفريق، parce que الفريق تغير في المقابلة تاع شلف، على هذيك ما بقيناش وين عاودنا شفنا الفريق عاود انهزم، ولكن المقابلة تاع اليوم شفنا الفريق عاود رجع بقوة. شو اللي خلاكم تغيروا الفريق؟ ما تغيرش فريق، كانت الاصابات، كثرة الاصابات، وبعض كما يقول لك les joueurs suspendus هما اللي ما خلاوناش يكون التعداد مكتمل في مقابله شلف. تسمى الغيابات هي اللي اثرت على الفريق. لا تقدر تقول هذه هي السبب، ولكن ما نسحاش في الغيابات، عندنا تعداد مكتمل ان شاء الله، وان شاء الله مرحلة العودة يكون عوده هذا الفريق بقوة ان شاء الله. وداد تلمسان ان شاء الله يعود بقوة في مرحلة العودة. فريق وداد تلمسان فريق déjà الاسم تاع فريق وداد تلمسان اسم كبير، رايحين نلعبوا بكامل الحظوظ تاعنا، ولما لا نعود بنقطة بنتيجة ايجابية ان شاء الله في مباراة شباب بلوزداد. بطبيعة الحال ادى الدور تاعها على اكمل وجه، كامل التعداد ادى الدور تاعو، وهناك عامل ينتظر فينا في مرحلة العودة ان شاء الله نخدموا باش كامل التعداد يعاود يرجع، وكاين تعداد الشبان كما يقول الخزان تاع وداد تلمسان عندها خزان كبير، لازم هذوك الشبان نعطوهم فرصة ويفرضوا رواحهم ان شاء الله في مرحلة العودة. Bon الحمد لله جبنا la victoire contre l'MCO، ربحنا الديربي وين ربحنا 1-0، الحمد لله ربي ما خيبناش، وفادتنا ال tactique تاع سليماني، وثاني اضافه تاع الشيخ جلطي، ونشكروا الجمهور اللي وقف معنا، وان شاء الله ما نزيدوش خيبوهم ان شاء الله. Ça fait plaisir نلعب contre خويا الكبير، وهو اللي قدوة تاعي، وان شاء الله نزيدو نلعبوا مع بعض في équipe واحدة ان شاء الله. شوية اثر عليا les matchs، هما اللي يجيبوا لك la confiance ويجيبوا لك ال rendement، والحمد لله ما خيبش الجمهور تاعي، وان شاء الله نزيد نقدم الاضافة l'équipe ان شاء الله. مازال نامنوا ان شاء الله، ونزيدوا نجيبوا les victoires ان شاء الله، ونخليوها وين كانت ان شاء الله. Bon السلام عليكم. مباراة الوداد تلمسان مع مولودية وهران، ديربي الغرب، باينة كاع les joueurs يتمناو كيف انا jeune صغير كاع يتمناو يلعبوا في هذا الديربي. الحمد لله عطى الشيخ سليماني عطاني la chance، والحمد لله لعبنا partie الاولى، ان شاء الله نزيدو نكملوا في هذا المنوال، ووداد ان شاء الله ما تطيحش هذا العام ان شاء الله. شوية خاصني نزيد نخدم ونحط راسي ونزيد نخدم، ومازال الخير قدام ان شاء الله. ان شاء الله ماذا بيا انا jeune صغير، ماذا بيا نلعب ونرفد expérience، وان شاء الله فيها خير. المباراة معناها نعرفوا لي ما ثماش فيه الديربي كما نقولوا، ما فيهوش classement des équipes، toujours معناها les scores sont serrés. احنا ممكن في بعض الاحيان ممكن استسهلنا المباراة بعد ال score نتاع تلمسان ضد الشلف، قلنا اللي il va y avoir beaucoup de changements، l'équipe راهي واجدة en face، il fallait احنا نكونوا حاضرين ونكونوا concentrés، ما نستسهلوش المباراة ونجيو معناها ونعاولوا كما نقولوا تكون عندنا اكثر نجاعه في الهجوم. On a créé quelques occasions franches pour marquer des buts، malheureusement toujours ديك النجاعه هذيك هاربه علينا شوية، اما شوية قلق في ال finition، سما des fois la dernière passe، mais y avait معناها les occasions. Par contre كيما نقولوا ال but encaissé على في corner عندنا الناس الكل les postes نتاعنا، و c'était vu معناها les joueurs. اللي كانوا نتاع تلمسان في 18 متر، كنا نجموا نكونوا معاهم marquage. يظهر لي في ال premier corner on l'a bien évité، deuxième corner tout de suite dès qu'ils ont changé de côté يظهر لي ما كنا شوية ماناش مركزين، donc هذاك علاش ما كناش في ال marquage، mais c'est quand même un but اللي كنا نجموا نيفيتيوه sans problème من غير حتى مشكله. انا اللي مقلقني اللي معناها الماتش كيما اليوم كيما d'autres matchs اللي كنا معناها عندنا la possibilité pour marquer pas mal de buts، en tout cas اكثر من l'adversaire، لكن ال manque نتاع النجاح هذاك قاعد vraiment يتسببنا في بزاف قلق ويتسببنا في beaucoup de retard بالنسبة les points. على الاقل عندنا facilement 8 points supplémentaires اليوم. c'est un grand dommage على خاطر نوضعوا في رواحنا في وضعية vraiment très critique، نحطوا في رواحنا في des situations اللي نحطوا stress بزاف pour rien du tout وقت اللي عندنا معناها la qualité. اليوم on avait un manque ممكن على ال côté gauche بالنسبة للمكاوي qui est malade avec Gnina blessé. Mais les remplacements, معناها, ils étaient là, ils étaient corrects. Peut-être on n'a pas beaucoup débordé mais le côté gauche, mais on a معناها, équilibré plus mais le côté droite, mais l'axe du jeu. Mais معناها ممكن l'engagement de quelques joueurs اليوم ما كانش كيما كنا نستناو فيه ونتصوروا فيه، surtout كاين معناها لاعبين اللي متعطشين وكاين ils s'entraînent و ils demandent leur chance. اليوم جاتهم la chance وبعض اللاعبين يظهر لي n'ont pas su saisir cette chance هذايا. donc بال retour نتاع بعض اللاعبين الاخرين بالنسبة ل que ce soit retour de blessure نتاع جعبوت دهار معناها qui reprend gentiment، كان بعيد زاد على ال niveau نتاعو. ان شاء الله avec le retour بالك نتاع مكاو نتاع جنينة on trouvera des meilleurs moyens pour contrer كيما نقولوا l'équipe نتاع المسيه. c'est dommage اليوم على نقاط ضاعوا منا كيما نقاط اخرين ضاعوا علينا في الميدان نتاعنا. اليوم c'est un match اللي كان ممكن à notre portée، ولو معناها نجم نقولوا تلمسان a fait tout son possible d'abord pour ne pas encaisser ب les moyens اللي عندها و ils ont saisi la seule pratiquement chance على ال balle arrêtée هذايا، ils l'ont mise au fond. من بعد ils ont bien معناها géré avec beaucoup de grinta avec ال capitaine نتاعهم زاد معناها زناسني، tout le travail نتاع les autres joueurs مشكورين، يستحقوا الفوز نتاعهم على الاداء نتاعهم على la grinta على l'envie. احنا ما نجموا نلوموا كان انفسنا لان معناها نضيعوا في الحظوظ نتاعنا كل خطره. يلزمنا vraiment معناها نضربوا كيما نقولوا le poing sur la table باش نحسنوا المردود نتاعنا قبل كل شيء ونشعروا بالمسؤوليه، لان كل خطره نقولوا السمانه الجاية السمانه الجايه، là y a plus qu'un seul match، ومن بعد فهمتني on va tirer en conclusion ونشوفوا ال nombre de points اللي يكون عندنا في la fin de la phase aller. بالطبع ثم كاين بزاف تصليح à l'intérieur et autour du club. ان شاء الله معناها الفريق في اقرب وقت ممكن يلقى كما نقولوا les solutions هذوما، لان معناها ال perturbation موجودة واحنا قاعدين نتعاملوا معاها. ما حبينا كي نكونوا في ال terrain ننساو الاعمال الاحوال الكل extérieures، tous les événements extérieurs، ونركزوا على ال terrain. mais يظهر لي اليوم كان quand même quelques joueurs ممكن ما شعروش بالمسؤولية comme il faut وحسبوا الماتش facile jusqu'au dernier moment. ممكن كان حاط في بالهم اللي الماتش نجموا نرجعوا في ال score ونربحوه، et ça c'est un peu dommage على خاطر معناها dès le début à la fin، coup de sifflet نتاع l'arbitre jusqu'à la fin، يلزم الناس يكونوا bien concentrés شعرين بالمسؤولية وما نحقروا حتى حد، على خاطر احنا معناها حتى حد ما يصدق علينا les points نتاعنا. voilà، donc il faut tout de suite oublier ce match هذايا، se projeter في ال prochain، il y a toujours des points à prendre. ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن. اول فوز بعد 14 جولة، يعني كيفاش فات الماتش؟ bon، السلام عليكم. bon، الماتش اليوم راك تشوف كانوا كاع les joueurs كانوا كاع très solidaires، لعبنا bien، درنا اللي علينا، ربي وفقنا. الفوز جا بعد beaucoup de matchs ما ربي ما وفقناش. راك تشوف جانا الماتش، جاتنا la victoire contre l'MCO، un derby. راك تشوف الماتش كان صعيب وكنا bien وكاع صحابنا كاع les joueurs داروا اللي عليهم، ربي وفقنا ودينا 3 points، وان شاء الله هذا الفوز يعاوننا باش نزيدو نديرو un bon parcours ان شاء الله. نقدروا نقولوا بلي كان تخصكم نتيجة كيما هذه باش تنطلقوا في النتائج؟ bien sûr، كانت خصنا من le quatrième match، كان خاصنا une victoire باش نديرو déclic. ربي ما وفقناش، جات retard، mais مازال كاين l'espoir، مازال كاين الوقت. ان شاء الله نزيدو نروحو لشباب بلوزداد، ان شاء الله نديرو un résultat positif اللي يعاوننا ان شاء الله باش. نزيدو نكملوا في ال championnat bien. بلوزداد يعني راه متصدر الترتيب، ما غاديش تكون مهمة سهلة. bien sûr، راك تشوف حنا كاع les matchs ما كانوا ساهلين، mais اللي قلنا نكونوا bien، نبريباريو هاد la semaine بمعنويات مرتفعه، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. مازال تامنوا في القدرات نتاعكم باش تنقذوا الوداد من السقوط؟ bien sûr، راك تشوف عندنا une bonne équipe، une équipe jeune. ربي ما وفقناش، راك تشوف situation، les problèmes بزاف، راك تشوف كاع les équipes تاع l'ouest راهم كيما هاك، mais ان شاء الله نديرو اللي علينا ان شاء الله باش نجيبو un résultat positif ان شاء الله. بالنسبة لك كانت مباراة خاصه، يعني واجهت الاخ تاعك في المنافسه. bien sûr، هذه la troisième fois اللي واجهت الاخ تاعي، كانت مباراة خاصة وربي وفقنا فاز الفريق تاعنا. Bon courage لينا. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. واش نقول لك، déjà le match هذا c'est un match derby entre الوات et l'MCO، ما يخفالكش بزوج des grands clubs. C'est vrai الوضعية ما تسمحش parce que تنجم تشوف les deux رانا في شغل في derniers du classement، mais واحد يخلي les problèmes شغل de côté. حنا درنا اللي علينا. الحاجة الاولى ثاني نشكر الزملاء تاعي، الاداء البطولي اللي قدموه. ثاني نشكر رجال الخفاء اللي راهم ثاني يعاونونا، يجيو يونكوراجيونا. واش نقول لك، حنا ان شاء الله ما غاديش نحبسوا في هاد المنوال، راح نكملوا بهاد الارادة وهاد العزيمة ان شاء الله. Pourquoi pas ثاني نروحوا لل CRB pour ramener un bon résultat، وان شاء الله جاي هذيك لا جاية la petite trêve ان شاء الله، ونزيدوا نخدموا ونردوا les efforts تاعنا ان شاء الله باش نسلكوا هذا الفريق من الوضعية اللي راهو فيها ان شاء الله. يعني تشوفوا باللي البقاء مازال يقدروا البقاء؟ لا، هو البقاء مازال يتلعب jusqu'à la dernière seconde. Déjà شفتوا العام اللي فات le dernier match باش ضمننا البقاء. لا غالب، حنا ما تمنيناش هاد la situation، mais واش نديرو، هذا هو الحاضر. حنا نديروا اللي علينا، on se donne à fond، واللي ربي راه مكتبو ان شاء الله يلحق ان شاء الله. عمر حمزة حميد، المباراة ربما الديربي تاع الغرب فقد النكهة تاعها، رجع المستوى. واش نقول لك، دي الحاجة الاولى اللي فقد كما نقولوا حنا الطعم تاعو déjà بلا public. حنا مولفين نلعب، انا لعبت le derby entre الوات et l'MCO بال public، stade archi complet. اي واش نقول لك، الله غالب، ان شاء الله يا ربي يرفع لنا هذا الوباء هذا، وان شاء الله كل équipe تولي الهيبة تاعها، que ce soit وداد تلمسان ولا l'MCO d'Oran، parce que ما يخفالكش des grands clubs. واد ثاني عندها des titres، même l'MCO عندهم ثاني des titres. حنا درنا مباراة كانت اخويه ما بيناتنا، parce que même les joueurs نعرفوا بعضياتنا. حنا كنا ملاح parce qu'on mérite cette victoire، كنا ملاح، on était كما نقول لك bien sur le terrain، on mérite هاد la victoire وبصحتنا. وان شاء الله ما غاديش نحبسوا هنا، نخليوها شغل نخليو هاد la victoire، c'est bon، نمسحوها باش ان شاء الله on ramène plus de points ان شاء الله يا ربي. كاين شيء مؤسف حميده، يعني فريقان من الغرب ربما كان الوضعية تاعهم في ال classement راه مليحه، كان الماتش يفوت احسن. Bien sûr، وكان الوات راها في كما نقول لك راها في classement مليح، والوات ولا MCO ثاني يعني راها شغل مكلاسيه مليح، كان يفوت ماتش كما نقولوا extraordinaire. Mais même هذا الماتش والله حسيت باللي كان ماتش مليح بيناتنا، شغل كنا ند مع الند، وحنا كنا ملاح وربحنا هذا الماتش بصحتنا une deuxième fois. باللي الفرق تاع الجهة الغربية يعني تعاني. ايه، واش نقول لك، trop de problèmes، trop de problèmes. تنجم تقول الغرب كاملة ويسوفري، que ce soit حنا l'MCO، même غليزان يسوفري، je sais pas pourquoi. ما نكذبش عليك، parce que la qualité كاينه في الغرب، تبغي ولا تكره. تلمسان مدرسه من بكري، انا je suis un enfant de وات، même شغل كانت كاين شغل تعلمت بزاف انا في هاد l'équipe. Même l'MCO، شكون ما يعرفش المدرسة تاع مولوديه وهران ولا جمعية وهران؟ Et les problèmes هما خلاوهم شغل. Déjà l'exemple، شوف لازمو وين راه. والله كما نقول لك تغيض تغيض، c'est mal au cœur. ان شاء الله بالعباس ثاني، l'USMBA ثاني فوت معاه bon parcours. Mais واش نقول لك، ان شاء الله الامور يوليو كما كانوا ان شاء الله، وتولي الهيبه، انا باغي تولي الهيبة تاع les clubs تاع الغرب ان شاء الله.